فرجاني، حبيت تجاوب وانت قلت مش نجاوب. الناس اللي نحاوني من القائمة مع المنتخب بالخدمة وعلى ال terrain، وهذه عقلية لاعب محترف واني يجاوب ديما على ال terrain. اي bien sûr، واحد انا مش نجاوب معناها كان sur terrain. bon، هي ماهيش مشكلة كبيرة ولا ما نحبش نكبرها. déjà كلمني l'entraîneur معناها مسيو كاسبرجاك قبل convocation بنهار، قال لي رانا باش نحيوك، معناها مانيش نعيطوا لك، ثم اسباب تاديبيه، معناها الادارة هي اللي على راسهم سي وديع الجري، معناها هما اللي يقروا باش ما نعيطوليش. donc ما نحبش نعمل لها مشكلة كبيره. علاش؟ شنو اللي عمل يا سفيان كتسألوا؟ شنو هي الاسباب التاديبيه؟ شنو اللي عمل؟ ديما على ذمه المنتخب وديما نجاوب sur terrain ونخدم على روحي وان شاء الله معناها. رازي يسال فيك في البلاتو فرجاني، قال لك شنو هي الاسباب التاديبيه؟ انت شنو عملت؟ في بالي ما عملت شيء، شنو عملت بالضبط باش يقول اسباب تاديبيه؟ حسب معناها كلامه هو، معناها عملت interview بعد الماتش هذاك، هو اللي كان معناها يمكن حكيت شوية في des choix tactiques ولا حاجه، يمكن هذاك هو السبب اللي معناها بعدني. bon، ما هو شاف معناها مشكلة كبيرة وشاف معناها حاجات ما لازمش نعملهم وعملتهم. donc كان غلطت نعتذر، وكيما قلت لك نجيب sur terrain وان شاء الله معناها ال stage هذا مانيش موجود. heureusement معناها des matchs amicaux، mais كنت نتمنى نكون موجود نلعبهم، معناها des grands calibres contre كاميرون وماروك. الله غالب، ان شاء الله فرصة جايه، مازالوا ماتشوات ومازالوا معناها des chances كبار. ان شاء الله فرجاني ديما حاضر، وان شاء الله نكون موجود في ال stage الجاي نتاع المنتخب. والله نهار بركة من اللي تسافر لغينيا يكلمك l'entraîneur يقول لك.